كيفاش نعبرك لك؟ قلت لي. دير لي كيما بلينغهام. مسخرة. السلام عليكم. وش الماضي؟ نلعب عفاف اليوم ولا لا؟ تفضل يا جاري، تفضل تفضل، ريح تلقى. ريح هنية لك يا جار. بسم الله، بابا كرسي والله مريح هذا جار. لا من مثلي. اوه فهمتوني. اوه لا ربي، ما انت جبت الجار هذا وين؟ بس خلينا نحط شوية ترى. يا هيا، وش بيك هذا؟ تنزل 200، وش بيك؟ هذه شوية، هذيك وين؟ ب 200. شوف واش مريح تبرك. لا ما تشمش، بركة فيك، بركة فيك، بركة. زين من الفيسات قلت لك تحب، هيا ونظم روحك شوي. عمر هاي تحارب جار. يا ودي ريح، يديك ربي ريح، وش بيك يا ودي؟ يا ودي خلينا نشوفوها هكا باش نحط. لا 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 لا. يا ودي باش نشوفها بيك. يا ودي حط، يديك ربي ما جننيش يا. وتعاو تعاو شي، تعاو شي. تاع وشي هذه؟ تاع شعر؟ خليني باينه حاجه تاع شعر. وشي هذا؟ دواء بيطري هناك. ريح هذيك ربي، شوف راجل روحك، راجل روحك، ساعدني بيك، راجل روحك. لا حول من لا مارق هالنصيب هذا. يا ودي يا ودي ايش بيك انت يا ودي؟ عود تعطيك داعي يا سعد. ليك هذا بدا صغير. لا والو، فوق ما تعرف لي حتى شيء. زي كل الجماعه ثاني حربوشي ثاني. هتجي هتجي. يمكن 15000 جار. 15000 هتجي، روح على روح. روح. ما نحفكش، روح روح فك. ساعتين ما يا ودي هذا ب 100000، ما نحفكش، روح. إيه، مش نحفه جار. بارك ثاني، روح. ولا راح جاري، روح روح روح، هذا لا ولسه عندك يا حنوي. معلش. قول غير انت فاتح حني. اي معلش. انا قوي. معلش.